انطلاقة جديدة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلاقة شوطنا السابع والمخصص لفئة الأبكار. أبدأ مع المركز الأول والصدارة، أبدأ مع المركز الأول والقيادة ومقدمة هذا الشوط والعرض الكبير على المركز الأول مع الظبي للسيل بن راشد بن نايع بالشاوي الفلي. المركز الثاني يتابع شنزارة لسعيد بن مبارك بن جليسم آل اجتبي ما شاء الله. راشد المالكي يتابع انطلاقة شنزارة في هذا التحدي الكبير. المركز الثالث نقلتنا على انطلاقة ناصية لمطر بن غدير بن حمد الدرعي. هذه النتيجة والمراكز الأولى. الظبي غير وشكلها غير، الظبي غير مع المركز. شوف الدرعي مع انطلاقة ناصية، سلالة ناصي المختبر مع انطلاقة ناصية والعرض الكبير. مطر بن غدير بن حمد الدرعي على المركز الأول وعلى الاندفاع الأول. سلام يا الدرعي، سلام وتحية واحترام، واسعد الله مساكم بكل خير. ناموس المطر بن غدير بن حمد الدرعي على فوز ناصر بالمركز الاول. المركز الثاني سيد براد بن نايع، مركز الثالث حمد بن راشد بن سيد بالشاوي تهانينا والناموس.